السلام عليكم مشاهدي الأعزاء. اليوم إن شاء الله وفي مراحل الإصلاحات. غادي نوريكم الزليج من بعد ما ركبته في المطبخ. هذا هو الزليج اللي شريته كيف وريتكم في الجولة السابقة، وقلت لكم اشنو غادي نختار. خليوها في هذا الفيديو غتشوفوا. وكذلك هذا هو اللي اختاريته بالنسبة للحمام، غتشوفوهم من بعد ما تركبوا، من بعد ما درنا واحد الجولة وعزلنا الزليج اللي مناسب، اللي غادي يكون مناسب للحمام وكذلك المطبخ. وكذلك الزليج بالنسبه للارضيه ديال الحمام، هذا هو الزليج اللي اختاريته اللي كيتواتى مع ديال المطبخ. هو هذا اللي غنحطو في الارضيه اللي كتشوفوا، يعني كنشوفوا التناسق ما بين الزليج وكذلك غتشوفوا الزليج الارضيه ديال الدوش. ما عليكم الا تتابعوا معايا الفيديو وديروا الجرس، لان الجرس مهم جدا باش توصلوا ديما بالفيديوهات الجديده. ودعموني عافاكم باللايكات، لان اللايكات كتساعد الفيديو باش يشاهدوا اكبر عدد من الناس. هذا هو الدوش كيف كتشوفوا من بعد ما تركب الزليج. هانتو نوريكم. هذا كاين الزليج ديال كاين زليج، وكاين هذا هو النوع ديال الزليج اللي درتو. وكاين كذلك هذوك الزليجات الصغار اللي تيكونوا كذلك الديكور للحمام كيف كتشوفوهم، اللي كتشوفوهم في هاد الدويره كيف كتشوفوا. بالنسبه حنايا ما درناش داك الكرسي الرومي، درنا البلدي. وهذا البلدي النوع التركي اللي خرج دابا اخر حاجه ما كاين هو هذا اللي ركبناه. وكذلك تشوفوا الزليج في الارضيه، وغنديروا الرشاش هنا، غادي يكونوا روبينيات اللي غادي يكونوا ان شاء الله. ومازال غادي تشوفوا الاكسسوارات اللي غادي نديرو. بالنسبه لهنا الروبيني، هنا غادي يكون اللافابو الفوق. ومازال ان شاء الله غادي تشوفوا مني غادي يكمل الاكسسوارات. وهاد الكوا كذلك غنستغلو نديرو حتى هوايه. وبقاو معايا باش تشوفوا. كذلك شوفوا القبص اللي درنا، لان القبص ضروري ديروه بحال هكا في الحمام باش يحيد لنا لاميديتي. كما كتشوفوا طريقه القبص كذلك درناها. لي كوان باش غادي نستغلوهم ان شاء الله. غادي تشوفوا من غادي نكملوا، من غادي نركبوا الروبينيات، نركبوا الشوفو، نركبوا اللافابو، عاد غيبان لكم اكثر. شوفوا تاهي الارضيه ديال الزليج كيفاش جات مع الفوق ديال الزليج. قولوا لي رايكم في التعليقات كيف جاكم الدوش من بعد ما تركب الزليج والاختيار ديالو. وهذا الروبيني غيكون عادي. هنا الروبيني كاين ديال الماء سخون وبارد. هذا الروبيني اللي كيتحكم فيهم كاملين من اللي بغينا نطفيو، ديال السطح كذلك. وهذا هو الشكل اللي كيف كتشوفوا انتم كتشاهدوا. هذا بالنسبه للشباك اللي كاين غنديروا ليه الومنيوم. الباب باقي ما تركبش ليه الالومنيوم ديال الباب، حتى هو غادي يكون غادي نركبوا ليه الباب ديالو ان شاء الله. وغتشوفوا اخر المرحله. ونمشيو دابا هي على بركه الله نشوفوا المطبخ. بسم الله على بركة الله وما شاء الله. نشوفوا دابا المطبخ الله ييسر. هذا هو الزليج اللي وريتكم في اول فيديو اللي اختاريناه. من بعد ما ركبناه هذا هو اللون ديالو. وكتشوفوا هنا الزليجات اللي كيكونوا فيهم بحال هكايا. الديكور تا هو درناه كيف كتشوفوا. يعني زلجنا وكملنا الزليج، يعني بدات الاصلاحات كتبان يعني شويه شويه ان شاء الله. ملي غنركبوا البوطاجي ونركبوا الرخام غادي تشوفوا. هنا كتشوفوا هنايا هاد الارضيه ديال الزليج اللي كتشوفوا. كذلك كتشوفوا انها عاليه شويه. هذه غدار فيها ديك البوطاجي غيتركب. يعني البوطاجي ان شاء الله غادي غيكون غير مركب، غيكون مركب ماشي مبني. يعني درنا هذه باش كنعليو، لان غادي يكون العود. يعني ان شاء الله غنوريكم بلا ما نحرق لكم المراحل. بالنسبه هذه الداله اللي كنا بنيناها هي اللي غادي دار فيها البلاكار، غيركبها من العود. وكذلك غنديروا لها الومنيوم. وغتشوفوا الاخر ديالها كيفاش غتجي. وكاين بزاف ديال الحوايج ما بغيتش نحرقها لكم، وغتشوفوا باش متى تشوفوا الشكل النهائي شنو غادي نديروا في هاد الداله، شنو كيفاش الالومنيوم غنركبوا، شنو الطريقه. هادشي كله غنخليه لكم المرحله الاخرى باش تشوفوا. دابا غادي تشوفوا الزليج من بعد ما تركب تقولنا رايكم. هنا اللي غادي يكون اللافابو غنديروا فيه الروبيني سخون وبارد. كاينين كذلك لي ماشين اللي غادي نركبوهم. كاين الماكينه الصابون وكذلك الالات الغسيل الاواني. هذه بلاصتهم غادي تكون، وهي بلاصتهم اللي غادي تركب. كيف كتشوفوا الزليج كيفاش جا. يعني هاد الزليج اختاريته على حسب الكتروميناجي اللي غادي نديروهم باش يتمشى معاهم. يعني كنختاروا الزليج على حسب اللي غادي تخدموا، ماشي اي زليج كنختاروا. ونسبه الارضيه اختاريناها اللي كتواتى مع الزليج كيف كتشوفوا. راه باقي يلا كملوا الزليج. ودرنا كذلك القبص
القبص في المطبخ راه ما كانش القبص اللي شفتو المطبخ من قبل ما كانش القبص. والقبص زوين لان ضروري يكون باش كيحيد لنا داك لاميديتي. وكذلك غنديروا لاهوت، يعني باقي مازال المرحله اللي غادي تكون ديال تركب البوطاجي، وكذلك تركب الرخام ونركبوا اللافابو والالكتروميناجي ملي غيركب. غادي نشارك معكم كذلك التفاصيل في الفيديوهات المقبله، ما نخبي عليكم حتى شي حاجه ان شاء الله. غير نتوما دعموني وشجعوني باش نعطيكم الجديد، وتشوفوا نتوما تستافدوا. اللي باغي يدير اصلاحات مستقبلا كياخذ فكره وتعطيو اسئله الا بغيتوا تعرفوا شي حاجه. انا راه الاشاره بالنسبه لنا الشباك اللي كتشوفوه مازال الالومنيوم غادي يجي، باش غادي نركبوا الالومنيوم شباك، وغادي نديرو حتى لداك البلاكار الفوق راه غادي يكون ان شاء الله كلشي ان شاء الله اللي غادي نفينيو معاكم وغادي تشوفوه. الزليج اللي اختاريته كيف كتشوفوا منوع بالالوان باش كيجي مع الزليج الاول كيف كتشوفوا. وحدينا عندنا مع كان هنايا الارضيه لا ميوزيك اللي كانت الارضيه وحيدناها في بلاصتها الزليج. العوم اللي غتشوفوا هاد الباكاج اللي عندي، يعني واحد الصالون عندنا ما بقاش صالون، ولينا كله حولناه اواني، حولناه كلشي. وهذا الشيء ان شاء الله البنات يعني ان شاء الله البنات اللي غنلوحوه غادي نلوحوه، واللي غادي ملي غنشريو الالات الغسيل الاواني غتعاوننا كذلك في الغسيل، وغنحيدوا اللي غنحيدوه يعني روينه وصافي. ولكن واحد كيصبر، الاصلاحات راه ماشي ساهلين كيف كتشوفوا. روينه عندي هنايا ومازال ماشي هذه هي البلاصه يعني اللي كاينه فيها، كاين بزاف. حتى فاش كنطيبوا ما بقاش بلاصه المطبخ كنطيبوا. كانت عندي واحد القطعه ديال الرخامه راني حولتها بيت اخر هي باش كندير لكم فيديوهات حاليا. اما راه ما كنقدرش ندير فيديوهات لان باش كنقلب على اواني راه صعيب باش نقلب على الاواني ونلقاهم. هادشي علاش باش نوصل لكم الفيديوهات. ولكن ان شاء الله نتوما معانا. لافابو محطوط هنايا اللي غادي يركب. هاي ماما كتقول لكم لافابو هذا اللي غنركبوه واخا بغات تخلي محطوط هنايا باقي ما جاش وقته. وعاد غنوري لكم لاهوت. لاهوت هي باقا مسدوده، هي باقا بالميكا ديالتها. وكاينه فورنو كاستري. فورنو كاستري تا هو محطوط باقي حتى كلشي تيجي اللي غادي يركبوا ان شاء الله. المهم حنايا انت كتشوفوا كلشي روينه صافي. يعني الحاجه بالحاجه ان شاء الله تيسر لينا الامور. الصالون مابقى صالون مابقى صالون، ولكن اش غندير. ومازال كنقول الماما راه مازال الخدمه كاينه، لان ملي غادي نكملوا خاص الدار كلها تصيق، يعني كلشي من الصالون من بيوتها. يعني اش نقول لكم، من حيلتي هاد الاصلاحات ومن حيلتي باش ندير لكم فيديوهات. سمحوا لي ما كنديرش شي اللي بمناسبه راس السنه، لان ما عنديش كيفاش نحضر الكيك وكيفاش نحضر الحلوى لاكريم. ان شاء الله نحضر لكم حلوى لاكريم افتتاح ديال المطبخ يعني في 2021 ان شاء الله، اللي دخلونا بالصحه والسلامه ويرفع علينا الوباء ان شاء الله. انتم كتشوفوا البنات غادي تضحكوا عليا هالوينه، حيت انا كانت عندي هنايا قطعه ديال الرخامه يعني ساهله، حولتها لبيت الاخر هي الطابله ديالها اللي كنخدم فيها وحالتها. يعني ما بقاش هادشي ما ديوش عليا هاد الروين اللي كتشوفوا، ما ديرش عليها لان هادشي ولا عندي ما عندي كيفاش نخدم. يعني باش كنعدي باش كنخدم هما باش كنغسل ونحطهم هنا، يعني كلشي تزاحم ليا. هاد البيت هو طلامط ديال البيت غطيتهم باي يعني طلميطه اخرى اللي كتسهل في الصابون، غطيتها باش نحيد الغبره. ومازال تابعنا ان شاء الله. غير هانتوما عارفين اللي داز في الاصلاحات راه عارف الروينه وعارف هادشي كلهم اللي عندهم شي اصلاحات، خصوصا المطبخ. ملي كتصلحي المطبخ راه ماشي ساهل، لانك راه بالمواعين فين غطيبي فين غتغسلي. يعني هادشي اللي كاين. وشكرا لكم ونشوفكم في الفيديو الجاي. الى اللقاء.